صلى الله وسلم عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين سيدي روحي وأرواح العالمين ومن في الوجود لك الفدا وقل الفدا يا قتيل العدا ومسلوب العمامة والرداء يا سيد الشهداء يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما هيجت يا شهر ما في القلب من شجني هيجت يا شهر ما في القلب من شجني إذ أضحى فيك رسول الله ثكلانا والبضعة الطور أضحت فيك ثاكلة تردد الشجو ألحانا فألحانا كأني بها تنادي في مثل هذه الأيام وولدا وحسينا وغريبا تردد الشجو ألحانا فألحانا بل فيك أضحى أبو السجاد منعفرا وحسينا بل فيك أضحى أبو السجاد
منعفرا بعرصة الطف فوق الترب عطشان أبكي منعفر الجثمان قد رفعوا فوق القناة محيا منه أبكي محمد مذ هل الهلال بكى محمد الليلة يلطم على رأسه وعلى صدره وينادي وأخاه أبكي محمد مذ هل الهلال بكى وأشعل القلب بالأحزان عاشور هل هلال وعاشور هل هلال ها وهلت دموع محمد عاشور هل هلال يقولون هل محرم واقبل لنا بحزان حزني على سلطان شالوا مشاب شبان قاصد أراضي الغربة وأوحش علينا وطانا وبقيت حين بداري شي يقول عاشور هل وعاشور هل هلال وعاشور هل قالوا إليه تسلى من هالبجاء واللوعة واطلب عسى الله يعوده واطلب من الله رجوعه قالهم أبد والينا هيهات لنا رجوعه لبقى أحن بداري شي يقول عاشور هل عاشور هل هلال هذه نشيدة المؤمنين والموالين نحن في المأتم والنساء والمؤمنون شباب صغار وهم في بيوتهم
من يسمعوننا من يرونا، نعلم أن قلوبهم معنا تحت قبة الحسين، تحت قبة ماتم الحسين. هذا البيت رحم الله بن فايز يعبر عن قلوب المشتاقين. شي يقول يا هيب قلبي مصيبة، ويا هيب قلبي حسرة. أعلم هناك حسرة بالقلب، وجع، لكن قلوبكم معنا، أرواحكم معنا. ويا هيب قلبي مصيبة، ويا هيب قلبي حسرة. تمنيت أنا وياهم يوم الحرب والنصرة، يا ما خلت سروجها يوم الجمال بالبصرة، لكن قضى الله عقني وعاشور هالهلا قال وتسلى قالهم هيهات من السلوى، أسلي وأخويا منطرد من دار جدة قوة، ما ادري ايش صاب من العدا والدهر بيه ايش ساوى، شال بحريمه واخوته حتى رضيع شاله، وعاشور لا عاشور ماتم لولاك الفرض يا حسين، ماتم وحق قلبك المن ثلث، ماتم إلك بقلوبنا اللي ما حضر الماتم. مأتم الحسين منعقد في قلوب الموالين، في قلوب المحبين، في قلوب العاشقين. إلك بقلوبنا منصوب ماتم لذكرك يا غريب الغاضرية، أويل إلا لذكرك يا غريب الغاية هي ضرية. ولكن الأمر لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال سيدنا ومولانا أبو عبد الله الحسين عليه السلام: وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي
آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب صدق عليه أفضل الصلاة والسلام. أحر التعازي وأعظمها وآلمها نرفعها في مثل هذا اليوم لمقام النبوة والعصمة، ولا سيما لبقية الله في العالمين إمام الزمان عجل الله فرجه الشريف، ولمراجعنا العظام فقهائنا الأجلاء، وللأمة الإسلامية كافة، ولكم أيها الأحبة خاصة، سائلين المولى تبارك وتعالى أن يكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحق محمد وآله سرج الظلمة، وأن يتغشانا بألطاف سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين، وأن يعجل فرجنا بلطفه إنه على كل شيء قدير. الإمام الحسين عليه السلام عندما نقف الليلة ونحن في طليعة ذكرى عاشوراء في هذا المحفل الذي يعج بحضور الملائكة المسبحين، فلا تنظروا للبعد الملكي أي المادي، ولا تنظروا إلى قلة العدد الحسي، فإن كنا قلة في مآتم الحسين، ولكن لو كشف لنا الغطاء لرأيتم هذه المحافل تعج بالملائكة، ولا نبالغ في ذلك، بل النصوص في ذلك كثر. وفوق كل ذلك الرقابة الإلهية التي تحوط بنا من كل جانب، وحضور أهل البيت بأرواحهم المقدسة التي مهما قل حضورنا نحن في المأتم فثقوا بأن المأتم يعج بالبعد الروحي والقدسي. حضور قلوبكم وقلوب المؤمنين الذين يسمعونني الآن والذين لهم أجرنا تماما لا يقل عنا، لا تقل هم في البيوت أو في السيارة أو في كذا، الجميع في الثواب والأجر السواء، فنية المرء خير من عمله ولكل امرئ ما نوى. النساء في البيوت اللاتي حرمنا في هذا العام فإنهن يستمعن في البيوت، وكثير من أبنائنا وإخواننا وآبائنا وكبار السن الذين قامت المآتم على أعتاقهم هؤلاء يحرمون في هذا العام من الحضور في مأتم الحسين، يعز علينا، ولكن كلنا نأمل من الله تعالى أن نحظى عناية سيد الشهداء ولطف الله تبارك وتعالى، وهو محقق لا محال لمن حضر جسدا ولمن كان يشاهدنا الآن ويسمع ما نقول. ثورة الحسين عليه السلام ثورة خالدة ضاربة في عمق التاريخ، لا يوجد لثورة الحسين عليه السلام نظير، لا في التاريخ الإسلامي ولا في التاريخ الإنساني. فتلك الثورة التي خرج بها الحسين عليه السلام ليغير وجه التاريخ، ليعيد الموازين التي زلزلت. عندما نتحدث عن ثورة الحسين فلا بد أن نعلم بأن مفردة الثورة لم تكن موجودة في زمن الإمام عليه السلام، بل كان يطلق عليه الخروج،
وهذا ما سنبينه لاحقا. وإلا فكلمة الثورة في اللغة كما في كتاب الصحاح يقول ثورة مشتقة من ماذا؟ من ثورة، أي هاج، يقال ثار الشيء أي هاج. ويقال للغضبان أهيج لأنه ماذا؟ يثور. وثورة الغاضب أي حدته، فهو أيضا ثائر. ولكن أهي ثورة سياسية؟ أهي ثورة اقتصادية؟ يقال له ثائر. وإن كانت ثورة غضبه إنما هي انفعال ماذا؟ داخلي. عندما نقف مع الثورة اصطلاحا نجد بأن العلماء تحدثوا عنها بتعاريف متعددة. فالرأي الأول يقول الثورة هي تغيير جذري في أوضاع المجتمع دون عنف وفي مجالاته المتعددة، فقد تكون ثورة اقتصادية، ثورة تكنولوجية، ثورة سياسية، ثورة معرفية، ثورة أسرية اجتماعية. فالثورة في الحقيقة ليس بالضرورة أن تكون في بعدها السياسي كما يتبادر عند البعض أبدا. كلما يوجد تغيير جذري متسارع في حقل من حقول الحياة يطلق عليه ثورة. تعريف آخر قالوا تحرك متسارع في مجالات من مجالات الحياة. أي مجال من مجالات الحياة إذا كانت هناك حركة بشرط أن تكون ماذا؟ متسارعة، بحيث تحقق طفرة تكنولوجية. لاحظوا الهواتف التي نحملها اليوم تمثل ثورة تكنولوجية. في كل سنة يخرج ماذا؟ موديلا جديدا وهاتفا جديدا. هذا نحو من الثورة التكنولوجية المتسارعة، ولهذا قد تكون في حقلها السياسي والتكنولوجي والاجتماعي. تمام. تعريف آخر أشار له الميثاق المصري، ميثاق سياسي رسمي في الدولة، وتحدث عن الثورة. لاحظوا فقال الثورة عمل تقدمي شعبي، أي حركة الشعب. الثورة عندهم هي حركة ماذا؟ جماهيرية شعبية يشارك فيها الشعب بأسره لاقتحام ماذا؟ العوائق والموانع التي تعترض الشعب بتمامه لتحقق ماذا؟ تقدما اقتصاديا في الدولة، تقدما تكنولوجيا في الدولة، أو في أي مجال من مجالات ماذا؟ الحياة. إذن لا يوجد في زمن الإمام الحسين عليه السلام مصطلح يطلق عليه ثورة. ولكن تعال معي، هناك بحث مهم جدا جدير بالدراسة، حيث يحلل هذا البحث أسباب نشوء الثورة الحسينية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام. فالأبحاث العلمية التي ذكرها أحد الباحثين الاجتماعيين السياسيين وهو غارلين برينتلون، هذا الرجل الأجنبي الذي بحث في الاجتماع السياسي، ذكر يا أحبتي أسباب نشوء الثورات في كتابه الذي أسماه تشريح الثورة. يجي يشرحها في البحث المختبري. ما هي الأسباب التي تؤدي إلى وجود الثورات في المجتمع، سواء كانت ثورة تكنولوجية، ثورة سياسية، ثورة معرفية، كيفما كان. فجاء ليتحدث عن أن هناك عوامل ثلاثة. العامل الأول والتفسير الأول الذي قدمه للثورة سماه بالتفسير التاريخي، وعبر عنه بأن البشر ماذا؟ يعيشون على مر الزمان زيادة في الوعي. لاحظ النظرية الأولى. لماذا توجد الثورة؟ لماذا توجد الثورة؟ قال أولا التفسير التاريخي، قال مفاده أن التاريخ الإنساني يتحدث بأن الإنسانية تمر بزيادة من الوعي، وكلما زاد الوعي عند أفراد المجتمع
فأدركوا قبح الاضطهاد والظلم ورأوا ضرورة الحرية، فتبدأ بوادر الثورة توجد في المجتمع. التفسير الثاني هو التفسير المؤسسي. قال كل دولة في العالم لها مؤسسات، وهذه المؤسسات ينبغي أن تواكب ماذا؟ حاجة أبناء المجتمع وأفراده. فإذا كان الوضع الفكري والتقني والمعرفي متقدم عند الناس، متخلف في المؤسسات الرسمية، يقول يولد ماذا؟ ثورة، يولد ثورة على ذلك الواقع. التفسير الثالث وهو التفسير النخبوي، يقول إن سبب وجود أي ثورة في مجتمع ما إنما هو بسبب ماذا؟ إقصاء العقول المفكرة وإقصاء العلماء وإقصاء أهل الرأي والحكمة عن الأخذ برأيهم، فإن ذلك يؤدي إلى ماذا؟ إلى وجود حالة من وجود بوادر الثورة، حيث يقول إن تهميش النخبة المتعلمة وأصحاب الفكر في المجتمع فإن ذلك يفتح بابا للثورة. طبعا هناك نظريات متعددة وكثيرة، ولكن تعالوا معي لنتحدث حول أقدس ثورة في التاريخ الإنساني، إنها ثورة أبي عبد الله الحسين، التي تعطي الإنسان أيا كان ليس بالضرورة أن يكون مؤمنا أو شيعيا مسلما أبدا، بل كيفما كان دينه وعقيدته كيفما كان، فهو غاندي الذي ضرب به المثل، الذي حذا حذو الحسين فحقق النصر واستطاع أن يجلي ماذا؟ الاستعمار البريطاني والإنجليزي من الهند. لاحظوا كيف أن هذه الثورة المقدسة لها أسس. تعالوا معي لنتحدث حول ركائز ثورة الإمام الحسين عليه السلام من خلال بيانه الثوري السياسي، حيث قال وإنما خرجت في اللغة العربية بمعنى ثرت. هي الثورة تسمى الخروج، ولهذا صاحب الأمر عجل الله فرجه الشريف يمر بمرحلتين: مرحلة الظهور أولا، ثم مرحلة ماذا؟ الخروج. مرحلة الظهور بمعنى انكسار الغيبة ماذا؟ الكبرى، وعندئذ يظهر الإمام من الغيبة للظهور، ثم يبدأ بماذا؟ بتشكيل قواعده وتكوين ركائزه النخبوية لأنصاره، إلى أن تأتي ساعة الخروج، فإذا خرج روحي فداه أي ثار صلوات الله وسلامه عليه. الإمام عندما يقول وإنما خرجت، مو بالخروج اللغوي يطلع من باب الماتم يقال له خرج. في الصف قاعد بالمدرسة يقولون خرج الطالب، أليس كذلك؟ في المجلس إلى الغرفة خرج، لا، ليس المراد بالمعنى اللغوي، بل لها معنى خاصا، الخروج بمعنى الثورة، الخروج. فلهذا الخروج كما سمي الخوارج. لماذا سمي الخوارج؟ لأنهم خرجوا على علي بن أبي طالب عليه السلام وعلى سلطته وأمره، فهم خوارج. فالحسين عليه السلام عندما خرج على سياسة يزيد ابن معاوية سمي ثائرا. خرجت لطلب الإصلاح، جميل جدا، ثورة محددة الهدف، خرج لطلب الإصلاح، مطلق الإصلاح السياسي الاقتصادي الفكري كيفما كان. في أمة جدي، ماذا يعني في أمة جده؟ سؤال: ما حدود أمة رسول الله صلى الله عليه وآله؟ الله يقول تبارك وتعالى يخاطب نبيه: وما أرسلناك إلا رحمة لمن؟ للعالمين. عالمية النبوة،
فالنبي لم يأتي لقريش ولم يأتي للعرب، بل جاء للعالمين. فثورة الحسين إذن ثورة عالمية لطلب الإصلاح في أمة جدي. لما يقول في أمة جدي لاحظوا إشارة للعالمية في الثورة الإصلاحية. ثم قال آمر بالمعروف، إشارة إلى الأدوات التي يستعملها الإمام في التغيير. آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر. ثم يقول وأسير بسيرة جدي وأبي. لاحظ أسير بسيرة جدي، ما معنى ذلك؟ إشارة إلى أن ثورة الإمام صلوات الله وسلامه عليه تتمتع بالأصالة الدينية من جانب، وبالربانية من جانب آخر. أصيلة ليست دخيلة فكر أو غير ذلك، بل قائمة على معارف النبوة والقرآن والسنة، وهي ربانية متصلة بالوحي. ولهذا ثورة الحسين عليه السلام تسارع حراكها. ومن أسباب تسارع الثورة الحسينية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام، والتسارع الذي يطلق عليه أن الثورة هي حركة متسارعة. ما الذي يجعل من الحراك متسارعا؟ لماذا؟ قالوا هناك أسباب كلها توفرت في ثورة الإمام الحسين عليه السلام. أما السبب الأول لتسارع الثورة نوع الهدف. كلما كان الهدف نبيلا عظيما إنسانيا يجعل من أتباع الثورة في قمة الاندفاع للتغيير، وهذا الذي جرى. فالإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه خرج بمطالب فطرية. نحن عندما نتحدث ولا سيما اليوم عبر الفضاء الافتراضي لا نقدم الحسين عليه السلام لشيعة أهل البيت فقط، بل نحن نقدم الحسين للمدارس كلها، بل للأديان كلها، بل للعالم بأسره. فالحسين ثورته مرتكزة على مبادئ إنسانية، وهذا الذي جعلها ضاربة في عمق التاريخ. خرجت من أجل نبذ الظلم، وكل إنسان في الكون يطالب بخلاف الظلم وهي العدالة. ثورة الحسين خرجت من أجل الحرية، لا للاستعباد ولا للذل والمهانة. كل مخلوق في الكون يأبى أن يكون ذليلا مستعبدا. هذه المطالب منسجمة كل الانسجام مع المبادئ الإنسانية النبيلة، وهذا ما جعل من وتيرة الحراك الثوري سريعا. السبب الثاني في ازدياد وتيرة الحركة تفاقم حالة الظلم. الظلم الأموي ازداد إلى أبعد حدوده. والتفتوا جيدا، هناك منطق عقلائي عند سائر العقلاء على أن الظلم سواء كان ظلما سياسيا أو اضطهادا فكريا أو طائفيا، هذا الظلم أيها الأحبة ألم ويعتبر ضرر في منطق العقلاء جميعا. لا تقل لي في منطق المسلم، لا، في منطق الإنسان أن الظلم يعتبر ألم، لا أقل أنه ألم نفسي، فهو ضرر، ودفع الضرر بمنطق العقل ماذا؟ واجب. ولهذا يحكم العقل بضرورة دفع الضرر لأنه واجب بالمنطق العقلائي. وهذه ركيزة أساسية في ثورة سيد الشهداء. السبب الثالث لتسارع الثورة الحسينية وسائر الثورات في العالم المساس بالقيم العقدية. احذر أن تمس ماذا؟ قيم الناس، عقائد الناس، دين الناس، فإنها ماذا؟ وتيرة في قمة ماذا؟ الحساسية، وهي خطوط حمراء. لقد التفت الاستعمار البريطاني أبان وجوده في الهند
إلى طريقة يؤجج الخلاف بين المواطنين ويزرع الفرقة بينهم، فيأتي إلى بقرة في أزقة الهند فيقتلها، ثم يتهم من يجوزون أكلها وهم المسلمون، والهندوس يقدسونها بل يعتبرونها إلها. فتبدأ نائرة الحرب تتقد وتشتعل. بماذا؟ لأن المسلمين ماذا؟ مسوا بعقيدتهم. اليوم وفي الأحداث المتأخرة كما سمعنا وقرأنا، عندما دخلت امرأتان إلى إحدى المتاجر فكسرتا ماذا؟ آلهة، صورة آلهة. ترى صدى هذا الحدث في الهند وصلها ولا زال النقاش تماما. يجي رجل يمزق القرآن أمام الصحافة وأمام الإعلام، يقوم المسلمون كافة، لأن الأمر ماذا؟ فيه مساس، أسيء إلى النبي صلى الله عليه وآله. فثارت ثائرة المسلمين في كل مكان. أخطر ما يؤجج ثورة الإنسان أن تكون هناك حالة في المساس بدينه وبعقيدته وقيمه، ولهذا تعتبر من الخطوط ماذا؟ الحمراء. السبب الثالث أو الرابع عفوا لتسارع وتيرة الثورة تسامي الروح الفدائية عند الثائرين. الناس قد يعيش حالة من التخاذل ويميل إلى الدنيا، كما وقع ذلك في إحدى المجالس، وكان هناك ملاطفة من بعض المؤمنين في شهر رمضان، فكان هناك من يقرأ الدعاء ومن الحور العين ماذا؟ فزوجنا، الصوت رفيع يا الله. لما قال وقتلا في سبيلك فوفق لنا، سكتت الأنفس. هي ملاطفة، ولكن بالفعل ليس الجميع مهيأ لأن يقدم ماذا؟ روحه ومهجته للموت. إذا تسامت النفوس فبلغت ذروة المجد وتذوقت حلاوة الفداء وطعم الشهادة، فأمثال هؤلاء يكونون في مدرسة الحسين. لا أرى الموت إلا قل لي سعادة، لا أرى الموت إلا سعادة. بني ما طعم الموت عندك؟ القاسم عليه السلام فتى قال عماه وهو يبتسم أحلى من ماذا؟ من العسل. أتعرف ماذا يعني ذلك؟ يعني أن هناك حالة من التسامي الروحي. بعض الصحابة يأتون إلى رسول الله صلى الله عليه وآله ويقولون يا رسول الله ادع لنا بالشهادة. عندما تتسامى النفس وتعلو الهمة وتتوق إلى حالة الشهادة في سبيل الله، تتسارع وتيرة الثورة. ولقد رافق الحسين عليه السلام أصحاب يتمنون الموت بين يديه كحبيب وزهير وبرير وغيرهم من خلص أصحابه. وأما السبب الخامس وبه نختم، الظرف العاطفي. من أسباب تقادم الحراك الثوري في ثورة الإمام الحسين عليه السلام الحركة العاطفية. إنه ابن رسول الله، سيد الشباب أهل الجنة. الناس تندفع لنصرته وللموت دونه. عندما تكون الجنبة عاطفية، وفي بعض الحركات التغييرية إذا انطلقت بأسس عاطفية تكون متسارعة، فإذا غاب العقل منها أخطأت أهدافها، تخطئ الأهداف. ولهذا العقل ينبغي أن يكون حاكما على العاطفة، ولكن لا بد أن نعلم إذا العاطفة حضرت الاندفاع يكون ماذا؟ شديدا. يخرج لنا أمريكي، شرطي أمريكي في الأحداث المتأخرة في أمريكا التي تأججت، فيقوم بوضع ركبته على عنق رجل أسود في منظر بشع
تتجرد وتنسلخ منه الإنسانية. أتعرف إلى أن يموت؟ أتعرف ماذا فعل هذا الموقف؟ لقد حرك العالم برمته، ثورات، حركات، معارضات، خطابات، احتجاجات. ما الذي جرى؟ هناك بعد عاطفي تعجج في نفوس الناس. ولهذا أيوجد مصيبة تتوقد فيها العاطفة أشد من مصيبة الحسين التي تحرك المعزين؟ الإمام الحسين بالعاطفة المتدفقة التي يقول فيها رسول الله صلى الله عليه وآله: إن لقتل الحسين شنو؟ حرارة. هاي الحرارة الآن الذين يسمعونني قلوبهم تتقد حرارة، بل دموعهم على خدودهم، نساء رجال، عندما يسمع العزاء ويسمع البكاء ويسمع الخطيب ويحرم من دخول مأتم سيد الشهداء. هذا أمر مؤلم، موجع، محزن للقلب. ولهذا هاي الفجيعة الكبرى حركة الإمام الحسين ومصيبة الحسين مصيبة تحرك القلوب وتدمي القلوب. ولهذا عندما يدخل هلال شهر محرم الحرام ينتشر السواد في كل مكان، ويستعد المؤمنون لإقامة العزاء، وتتوقد العاطفة مشتعلة، والنداء ينادي: لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. بقلوبنا بأرواحنا كلنا نلبي نداء سيد الشهداء. ولهذا يقول الإمام الكاظم عليه السلام: ما أن يدخل هلال شهر محرم، يتحدث عن أبيه الكاظم يقول: إذا دخل هلال شهر محرم، شي يسوي الإمام الصادق عليه السلام؟ قال: لا يرى ضاحكا، وكانت تغلب عليه الكآبة حتى تمضي 10 أيام منه. يعني يجي أي يوم، يجي يوم العاشر. يقول: فإذا كان العاشر من محرم فذاك يوم مصيبة الإمام وبكائه. الإمام بهذه الأيام يضع سترا ويأتي بالخطيب يرثي الحسين. جاء إلى الإمام عليه السلام السيد الحميري، قال له: ارثي جدي الحسين. وضع الستار بين النساء والرجال، ثم بدأ السيد الحميري رضوان الله عليه يقول: امرر علي جدث الحسين، فقل لأعظمه الزكية: يا أعظما ما زلت من واطفى ساكبة روية، وما أن أتم أبياته إلا والصيحة قد ارتفعت: وجداه وحسينا، ونحن ننادي وإماما. لكن أعظم مصيبة مصيبة الزهراء عليها السلام التي بكت أبا عبد الله الحسين حيا، وبكته في كربلاء بعد،
وبكته في المحشر. هذه الصورة تجسد لنا هذا الموقف، وهذا الموقف يرسمه ملا عطية الجمري رحمه الله مقتبسا من رواية كيف يأتي الحسين في المحشر جثة بلا رأس، فتراه أمه الزهراء فتنادي وولداه وحسينا. يصور الموقف أن الحسن إلى جوار الزهراء تقل منها الذي مقطوع رأس ياضي العين، بس ما نظرت انفطر قلبي وصار نصفي. صاح الحسن وتفجرت عينه بالدموع، وتحسر وطوح الونه بقلب موجوع. هذا عضيد هذا عضيد حسين من الرأس مقطوع. ابنك يا زهرة جاي لا راس ولا يدي. كأني بيد قلب ابني فصل أكثر. قال هذا الذي ذبحاه على صدره فاطمة، واخذوا أولاده واخوته وسلبه وحريمه، وشالوا على الخطي عقب ذبحه كريمه. هذا الذي خلوه عارب غير تجفي. بعد بني فصل، بني فصل لي، لكن يا زهرة تتحملين. قال هذا الذي داس الشماير صدره بالنعال، وانذبح ضامي ومرتويه من ماي الزلال. هذا الذي شال الحريه من فوق الجمال، من غير والي وقفاهن بالدواوي. بعد بني وتصيح يا بني الزهرة تسمع شو تسويها ويلي، وتجدد الماتة هام ودمعتها جري، وتصيح يا ابني هي جيت حزني علي. هذا الغريب الاندباح بالغاضرية. قلها نعم هذا يا زهرة عزيزك حسين. تبكي تنادي والفؤاد عليل يا الله. اللهم تقبل منا اليسير واعف عنا الكثير. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا كشفته، ولا أسيرا إلا خلصته، ولا غريبا إلا أرجعته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته. لا سيما مرضى الحاضرين والحاضرات من أوصانا بالدعاء، المبتلون بهذا الداء والبلاء. اللهم اشفهم جميعا بشفائك، وداوهم بدوائك، وعافهم من بلائك، وقر أعين أهليهم بشفائهم يا كريم. اللهم عجل لوليك الفرج والنصر والعافية، وفرج عنا به يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب من ذلك يا كريم.
والفاتحة لموتانا وموتى الحاضرين والمستمعين والمؤسسين ومن مات على الإيمان، ولا سيما الشهداء الأبرار والعلماء الأخيار. نهدي للجميع ثواب سورة الفاتحة مع الصلوات.